le prix de la Rosa avec son mari. Alors le couple كان candidat pour le titre. Alors il y avait 7 couples في compétition. bon مزيان مبروك ولكن vu leur niveau le niveau de son mari qui est une culture moyenne وشافوا les candidats qu'il y en a des candidats sérieux. Alors ils étaient loin de remporter le prix. Alors, parce qu'il y avait des candidats, il y avait là 2 ingénieurs d'État, وكان واحد le couple من خريبكا تبارك الله عليهم. Alors, خصهم un moyen pour remporter le prix. ورحمة ma fille, je la connais. Rahma, elle ne perd jamais. S'il ne gagne pas, elle apprend. Alors, il a cherché un moyen de filouterie et de vacherie pour remporter le prix. Ashna Houa, il a choisi le dos de son père. Son père, le dos de son père, qui est d'ailleurs le dos est faible avec l'âge et tout, il a choisi. Alors, pour attirer la sympathie de tout le monde, et même de sa femme, il a commencé à tirer sur son père. Mon père, il m'a délaissé, il m'a abandonné. سكنت في السطح انا وماما وهي اللي قرطني هي اللي خدمت عليا وil faisait le ménage pour subvenir aux besoins de ceci cela en train de pleurer et faire comme ça. Les gens, ils ont pleuré avec elle. Tellement des larmes, ils vont faire un lac de larmes qui couvrirait Casa et Kinitra, avec le lac. Alors, franchement, je connais sa femme, c'est une femme très honnête, elle est versée dans le cinéma, dans la communication. Il a succombé à ce monstrueux mensonge. Il a commencé, elle aussi, à pleurer. Alors, il a gagné la sympathie de tout le monde. Son père, il l'a laissé, il l'a délaissé, il a السطاح وين كاين السطاح ولا كاين السطاح ملي ماماها سمحت فيه عطاتها لي بالعدول خديت لاكارد صافي الله يعاوننا ويعاونها ولكن رحمه كانت عندها هي الفونت كوميرس عاود يفولي لا ريكوبيري انا ديت بنتي صافي عندي الورقه العدول ها هي باش ديسا. Alors pour la récupérer, je ne sais pas comment مشات l'école جراتها فواحد النهار قالت لي بابا بغيت نتوحش ماما نشوفها ان ويكند. قلت لها يا مزيان طيب يا بنتي جو تونكوراج افوار ماما. داتها نهار الحد ملي بغيت نجيبها قالت لي والو انا جو ريست افيك ماما. يعني بغات تجلس معاه في السطح ديالو. فين بغات تجلس معاه؟ في السطح. السطح. ما هي دابا حنا تفكينا انا والمراه ديت بنتي. انت دابا وقتاش تطلقتي في 2000. 2000. اييه. فين كانوا ساكنين؟ ديك الساعات كانوا ساكنين معايا حتى وهو هذاك ومشات كرات جو نو سي با وصافي انا ملي دات الحوايج دات ليسونسيال ينا ريان ليسي انا ما انا ملي شفت الحاله د بنتي هذاك جي ريكوبيري وكريت لهم اون بوتيت ميزون حدا ليكول فين كتقرا حدا الزهور في بير رامي حدا اسواق السلام 900 درهم سكنوا فيها شيامات ما عرفت انا مع مولا الدار جرات عليها جو نسي با بوركوا شنو شافت فيها الله اعلم. عاود مشيت كريت لهم وحده 1150 بليس لو ليليكتريسيتي اي لو باني من اسواق السلام بور لو موا. بقينا هكذاك عندي بنتي جو دوا لا بروتيجي ou surtout il avait l'âge critique de la puberté et de l'adolescence. Surtout pour une fille, c'est très dangereux la période. Alors, sa maman s'est mariée. Mais mariée, à mon insu, ما عرفتش بأنه s'est mariée. كانت كتجي باش تدير فلوس اللوايي. واحد النهار وانا جي كونستاتي كو لا فام ايت انسانت. قلت لها كيفاش تي اونسان؟ قالت لي راه نجوج. قلت لها وين فين مجوجه ومسكره الراجل ونخلص لك اللوايي؟ سيري الله يعاوننا ويعاونك.
هي هذيك مشات. جو نو باي با بلو لو لوي. دوزنا هنا، البنت كتقرا مزيان، دوزت الترون كومان في عبد الملك السعدي، خرجتها من البريفي. جو توني اسكيل باس الباك في البوبليك. من بعد دات برومي بارتي والتيرمينال دارتو في ليسي تكنيك. دات الباك ديالها في هذا، طلعت للجامعه. جيتي من 2012 2013. الوغ ديك الساعات قلت الحمد لله، البنت وصلات وقفت على رجلها. اونتر طون المرات لو دوزيام ماري طلقها. قبل ما يطلقها قال لها بنتي انا ما باك في الحياه ما يمكنليش نخدم عليك. رجعات عندي للدار، عاود مشات على محل الى باسي سون باك. الراجل طلقها، بقات هي وياها تزيرات لا بريكاريتي نون ريان مون جوستي. البنت في الجامعه دفعتها لو مارشي دو لومبلوا. خرجت مشات خدمت ان بروفيل كي لوي كونفيان كي نو لو كونفيان با. مشات هذاك السونتر دابيل. من بعد السونتر دابيل هي هذيك جو سي با، انا ما تبعت والو، ما عرفت حتى كيفاش كومون إلا في لا كونيسونس دو سون ماري، امتى تزوجو. حتى كنشوف انا داك الشيء بحال الناس في اليوتيوب وفي هذاك. هي هذيك سمعت تزوجت. الناس كيقولوا لي انا ما جو نسوي با ان كرو ديال التليفون. قالوا لي واش بنتك لاجي، وخوتي ثاني شافوا داك الشيء. قلت لهم اودي الحمد لله ملي تزوجت سي بون. جامي انا ما عرفتش متى فين عرسوا. وصل لي الخبر، ولكن امتى دابا حتى لاله العروسه ما عندي خبر. تا عيطوا لي في التليفون قالوا لي راه بنتك كدوز على لاله العروسه. الوغ قلت بون سي بيان، ما نشوف هاد لاله العروسه. الوغ اسو مومون لا هو كان الشعره ديال معاويه قطعاتها كنشوفوش. قالت لاله العروسه ستسقط ورقه توت. الوغ لاله العروسه كيما كوم جافي دي خاصها تاخد لو بري، خاصها تاخدو. كومون راه لا ظهر بابا ما يسواش. الا في اون كوميدي كي فوري بالير موليير و شكسبير، ديك لا كوميدي اللي دارت. ودابا الا كانت الاذاعه هو التوضيح باش الناس يعرفوا هذاك، ولا كانت دابا الاذاعه ترد هذاك، غادي تشوفوا في الفينال لو كوبل ديال خوريبكا. قال ديك البنت اللي دايور عندها ليلوكونس تري كوراجوز، قالت لهم اودي اللهم هي راهم محتاجين. هذه في ليكول، واحد ليكول قبل ما نديها هذاك، هذا الريغلمون ديال الامور. شوف مزيان، اكتوبر نوفمبر ديسمبر حتى نهار. شتيو هذه فاكتور CO3. إلا بغيتي تجيب لي فاكتور CO3 ها هما هذه فاكتور CO4 CO5 هذه فاكتور داخل CO6 7 9 حتى وصلت لافيام اني فوندامونتال قبل ما تمشي لليسي عبد الملك. هذا الانيفرسير فين كنت كنديرو في ماكدونالد. سكننا في السطح وتخلى عليا وسمح فيا وماما هي اللي خدمت بكم اون بون وكذا وسيروا. داك النهار ربي معايا جالي طومبي دو كريس كاردياك. ربي معايا. يعني وقع لك من بعد هادشي اللي سمعتي، وقع لك يعني بيان سور. دابا واحد الحاله جي دي ماليز دابا في هاد الكورونا ما كاينش ان كارديولوج ولا هذاك. جات في واحد لاج و مون سيستيم ايمونيتير ني بليس كيلي افيك لاج. ما عندي حتى شي رساله ما نعطيك البنت.